درا من أخو خزيان الخبيوة بردو تقريركم خزخلة من عاصفة بغداد. هالبد خزيان مخبة مختيطيتون هدية بت هويالن باست محور تخلقت ديا ايتيلا باست تعداد السكاني او التعداد السكاني العام للسكان والمساكن شقن خضرا اللي شان عربايق تم زمن من ارخد ديا او بتهاو منن. طبعا راح يكون ويانا ضيف بالاستوديو راح نتكلم حول موضوع التعداد العام للسكان والمساكن. نرحب بك استاذ عمار ياسر باحث في التعداد السكاني وسفير مؤسسة المجلس الأعلى للسفراء الشباب. أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بكم، تحية لكم وإلى قناة العراقية العريقة، وتحية إلى مشاهدينا الكرام ومشاهدين قناة العراقية أيضا. شكرا جزيلا. شكرا لحضرتك. مشاهدينا الأحبة، قبل ما نبدأ مع الضيف خلينا نطلع هذا الفاصل ونرجع وياكم. منايا قاونايا غدا عمليثة لمريستا بيت خكمة لمكابوشي مود عنواثة دقيقة بود منيانة عماد قو أثرة وقاب لمكابوشي مود عنواثة بود عمري وما بلخي ومصاياثيز وزناية ونيشة من أها شقالة مود عنواثة ديموغرافاية المتوي خوكاما ويدايا كمازد لمنيانة شكينة ومزيدتا دسنتا اقنوميتا وكينوثا كنوشيتا وتشمشتانيتا اللي إنا أها بالخانة سنيقة لخكمة باسوعياثا آنت إيلي مهدوري ومتوي خوكاما ومضوي عما بد أن القايوثة منايا ومكابوشي مود أنواثا وشريتي وخرطة برستد بلاط العمة والخكمة قد يطي داخي بلخي وأها كله بتبايشويذة بتكنولوجيا وإنترنت الوثته بوش بشيقة أو سناي وسنقتل المدخورت إذ خكمة مترقلياثا قم أرخد منايا أخلاق بلتد ناشئ بيولتد مود أنواثي وأسقوثة دمطايل دكان رخقة وكمايوثة زوزانيتا جريك بيشا صرفتا ورجعنا وياكم مرة ثانية مشاهدينا الأحبة حتى نرحب مرة ثانية بضيفنا الكريم ونتحاور وياه بشأن موضوع التعداد العام للسكان والمساكن لعام 2024. مرة ثانية نرحب بك أستاذ عمار ياسر. ذكرنا أثناء التعريف بحضرتك أنه حضرتك باحث وأيضا سفير بمؤسسة المجلس الأعلى للسفراء الشباب. حضرتك كسفير بهذه المؤسسة طبعا شنو راح يكون دورها بالتعداد العام؟ بداية أنه المجلس الأعلى للشباب هو مرتبط بمجلس الوزراء. نعم. طبعا صار له فترة من تأسيس هذا المجلس، يضم فرق شبابية وطنية من مختلف أنحاء العراق. تسهم هذه الفرق الوطنية حاليا بعد توجيهات دولة رئيس الوزراء والمدير التنفيذي للمجلس الأعلى للشباب بأن تساند وزارة التخطيط وهيئة الإحصاء والتعداد السكاني والمساكن في عملية التوعية من التوعية للتعداد السكاني وتوعية أنه أهمية بالغة لأن يعتبر ركيزة للتنمية للاقتصاد والثقافة والاجتماع. قامت بعض الفرق تابعة للمجلس الأعلى للشباب بحملات ميدانية توزيع بروشورات تعريفية تتضمن أهمية المشاركة في التعداد السكاني، إعطاء المعلومات لدى الفرق السكانية الفرق التعداد السكاني التابعة لوزارة التخطيط التي تقوم هذه الفرق طبعا على مختلف مراحل. من هالمرحلة راح تكون في يوم التعداد السكاني ولا راح يكون هناك حظر تام. راح يكون هناك المرحلة الأولى في هذا التعداد أنه تسجيل معلومات أولية للأسرة، اسم رب الأسرة، عدد أفراد الأسرة، صلة الأفراد برب الأسرة،
نوع الجنس، التاريخ. يعني هذه العملية راح تكون قبل كانت أيام التعداد أو في أيام التعداد؟ في أيام في التعداد، نفس اليوم قبل أيام يعني. التعداد كانت هناك نعم. الفرق أيضا خرجت، نعم. فرق التعداد السكاني خرجت بحملة تمهيدية مع أو المعاونين التجريبية للترقية، اللي كانت تجريبية تسمى. نقدر نعم. نقول. نعم صحيح. استاذ عمار، اول شيء صباح الخير. صباح النور، نورتنا حياك الله. أكيد وسهلا أستاذ. قناتنا الله يحفظك. وقناتك. استاذ عمار، هل واجهتوا يعني معوقات او اشكالات بسيطه من تاخذون المعلومات بالتعداد؟ صراحة واجهنا مشاكل، يعني بعض المشاكل نقدر نقول او التحديات، منها مثلا بعض انه لما نروح للعوائل يرفضون انه ينطي معلوماته او بياناته الشخصيه، متخوفين انه يعني هنا كانت فتره تمهيديه يعني، فما عندهم ذاك الوعي البالغ بانه التعداد السكاني او ماكو ترويج للتعداد السكاني. بخصوص هذا بعد ان الحاله شفناها من طلعنا بالمرحله التمهيديه، قررت الحكومه باجراءات ووزاره التخطيط ايضا منها الترويج لحمله التعداد السكاني عن طريق استدعاء الفنانين المشاهير، عن طريق المنظمات والفرق الوطنيه ايضا وباقي المؤسسات والوزارات في هذه المشاركه الفعاله، لانها لديها اهميه مهمه جدا من اجل التنميه الاقتصاديه. ايوه استاذ، ليش سالتك انا هذا السؤال؟ لانه بصراحه صارت يمي من يجوا ياخذون المعلومات، فواحد من الاشخاص وجوارينا اكيد قال ما انطي معلومات. يعني صحيح، واجهتني هيك صار مشاكل. الحكي اللي دا ياخذ معلومات يعني اخذها بكل روح محبه وحكى وياه بكل تواضع، وهاي قال له لا مو احنا، قاعد شرح له، بس الرجل كان شو ما يقولون ما يريد ينطي اي معلومات. نعم. متخوف، واللي هي كانت معلومات بسيطه يعني، معلومات بس كم رجل بسيطه. كم صحيح، معلومات بسيطه كانت موجودين. مبدئيه انه على الافراد الاسره يعني، وبالعكس هذا راح يخدمهم اصلا، يعني راح يخدمهم ان شاء الله بالخطط الاستراتيجيه راح توضع في المستقبل، على مود نعرف انه الطبقات الاسر، نعرف مستوى الاسر التعليمي الصحي الثقافي لدى هاي الاسر، حتى تقدر الدوله انه تحط استراتيجيات مهمه في ايام القادمه او المستقبل القريب او البعيد. طيب استاذ عمار، شنو راح تكون هاي الاجراءات اللي راح تنطوها للعوائل او الاسر المتخوفه، مثل ما قلنا انه من تنطي او مثلا ضمانات خلينا نقول عنها؟ تمام. انه بياناتهم محفوظه. بياناتهم اكيد نعم. محفوظه. هناك تعهد، يعني اي باحث او اي عداد سكان راح يطلع متعهد بعدم تصريح باي معلومات سريه تخص العوائل او المساكن او الاسر، ممنوع يعني منعا باتا تخرج البيانات مالتهم، وطبعا هذا بتعهد، واي احد من العدادين او الباحثين او الفرق التابعه للتعداد السكاني يفصح عن اي معلومه سريه عن بيانات شخصيه يتخذ الاجراء بحقه اكيد. وندعو احنا المواطنين يعني من خلال قناتكم انه يشاركون بهذا التعداد السكاني، وما بها اي اشكال يعني اذا اخذ معلومات من عندك، لان هاي راح تنفعك لك ولابنائك وللاجيال القادمه ايضا. والبعض صراحه واجهنا انه البعض انه يقول لك انا ما اعطي معلوماتي فقط بيوم الحظر، يعني يوم 20 و21 انا انطي معلوماتي. طبعا احنا اللي يمتنع بالجهاز عندنا التاب انه نكتب يمانع او لا يستجيب، هنا راح تتخذ اجراءات انه بعض الاجهزه الامنيه هي اللي تتوجه له، والفرق او المشرفين يتوجهون اليه ويحلون المشكله اللي ليش انه ما ينطي معلومات. يعني اكو تدخل راح يصير؟ اكو تدخل يصير يعني نعم، راح نكتب. احنا مجرد احنا عندنا تابات، طبعا تعرف اليوم التكنولوجيا والانترنت مهم جدا. عندنا بالتاب الانترنت راح يكون مستمر على 24 ساعه ضمن خرائط GPS. راح يتابع المشرف ايضا عمليه العداد والباحث، بحيث العداد اليوم او الباحث من راح يروح يدق الباب على البيت وهذا ما استقبله وقال ما اعطي معلومات، هنا راسا الباحث او العداد يسجل لا يستجيب او يمانع. طيب هذا راح يرفع. تكون هاي الاجراءات؟ الاجراءات انه خلاص راح هنا العداد انتهى دوره انه كتب يمانع او لا يستجيب، راح يرفع هذا راسا للمعاون، المعاون هو راح يجيب دوره، طبعا اكو تنسيق مع الاجهزه الامنيه ويشوفون شنو المشكله ليش ما ينطي. يعني يحاولون كنوع من التواصل طبعا يسوون تواصل وياه حتى نعم. يقولوا له انه هذا شيء يخدمك الك ولعائلتك انت، يعني ما بي شيء خطر ولا تطلع معلوماتك اصلا. صحيح. هم بالنهايه الباحثين الموجودين حيكونون تابعين طبعا لهيئات وزاره التخطيط، طبعا أكيد. وطبعا راح ينعرفون من خلال القبعه اللي يلبسوها اعتقد والستره. طبعا الستره نعم. الخاصه هي بالتعداد السكاني، وايضا باج تعريفي. نعم صحيح. زين استاذ، هو الباحث والعداد يكون من
اصحاب المنطقه، من اهل المنطقه، ابناء المنطقه يكون؟ اكيد اكو هناك الكثير، يعني هم مختلف الشعب العراقي، ابناء العراق يعني اللي هم راح يشاركون بالتعداد السكاني، فاكيد راح يكونون من المنطقه. واحنا ايضا خلينا يعني اللي مثلا على المحلات او الزقاق او القرى والارياف، فهي راح تكون متوزعه يعني، فاكيد راح ياكل بعض من نفس المنطقه راح يشارك بالتعداد السكاني. نعم. بخصوص الكرد والتركمان اللي يعني التواصل مثلا خلينا نقول باللغه، اختلاف اللغه اي موجود. نعم موجود. طيب استاذ عمار، ذكرت حضرتك انه اكو تابات او اجهزه، هذه الاجهزه مخصصه لهذه العمليه او الجهاز اللوحي يعني يكون مخصص او بنظام تطبيق يعمل انه على عمليه يعني ادخال البيانات؟ نعم، هذا التاب مرتبط بسيستم واحد يعني رئيسي ببرامج خاصة هي بالتعداد السكاني. طبعا مستمر الانترنت على مدار 24 ساعة وعلى مدار فترة التعداد السكاني، فما راح يكون انقطاع للانترنت اثناء التعداد. مجرد انه يسجل المعلومات، هاي البيانات رأسا ترفع لسيستم واحد لدى نظم المعلومات التابع لهيئة الإحصاء السكاني والمساكن. زين استاذ، هل تعتقد يعني بان النتائج التعداد السكاني تعكس الواقع بشكل دقيق؟ صراحة التعداد السكاني راح يكون له أهمية، قلنا احنا سابقا الأهمية راح نشوفها، هاي التجربة راح تكون لها شيء إيجابي. ليش؟ لأن أولا راح نعرف مدى ثقافة الأسر، مدى تعلم الأسر، يعني أكو البعض عاطين العمل كثير، وكل بعض أيضا دا يستلمون نقول مثلا الرواتب اللي الرعاية الاجتماعية والإعانة الاجتماعية، وأكو بهم غير يستحق. احنا من خلال هاي البيانات راح نسويها إحصائية، راح نقدر نعرف عدد البطالة، عدد الأسر اللي نقول غير متعلمة، المحو الأمية، ايضا كبار السن، الامراض، الصعوبات. يعني احنا عندنا اليوم خانه هي اللي الصعوبات، هاي الصعوبات راح نقدر من خلالها نعرف انه عدد المعوقين، عدد الاشخاص الغير قادرين على العمل. وايضا ادعو المواطنين يعني هاي الاسئله الحرجه انه ياخذونها برحابه صدر، لان هذا من مصلحتهم ومصلحه ابنائهم. يعني اليوم اذا انت عندك احد افراد الاسره معوق، ولما يسألك الباحث أو العداد على أنه هل لديك معوق أو عجز في أحد عائلتك أو في أحد أفراد أسرتك، تقدر تنطب المعلومات، وهذا الشيء راح أكيد راح يخدمه حتى الدولة تتخذ إجراءات. ومثل ما قلت أنه المناطق أيضا، يعني هسه اليوم مثلا نقول فد بمحلة كذا بها فد 100 بيت، تمام؟ من هاي ال 100 بيت مثلا نقول سجلوا فقط 50 وابتنعوا البقية، هنا ايش راح يتخصص؟ الخدمات تتخصص الى 50 بيت، تمام؟ مثلا كذا محل نفترض راح تتخصص خدمات الكهرباء، المجاري، نقدر نقول المياه، هاي كلها راح تتخصص على حسب العدد اللي يعني الامتناع، عفوا سرقون، الامتناع انه ان يقدمون معلوماتهم راح ياثر سلبا عليهم هم شخصيا. طبعا راح ياثر سلبا نعم. عليهم جدا، راح ياثر، فهذا الشيء لهم يعني احنا صراحه. استاذ هسه احنا نشوف مثلا المناطق يكون مساحه بيت كان 300، اي ورا سنتين راح يصير 3 بيوت على 100 يمكن، او على بيتين. تمام. زين، التعداد هو صار على هاي المساحه البيت هذا 300، شلون ورا كم سنه او ما راح تتاثر الكهرباء، المي، ما راح تتاثر السنوات الجايه، تصير قله بهاي المنطقه؟ طبعا راح يتاثر اذا هو ما سجل، تمام؟ يعني هسه مثلا نقول مثل ما قلت البيت تقسم صار اكبر، تمام؟ يعني هو صاحب البيت عنده 3 اولاد، 3 اولاد وتقسموا صاروا 3 بيوت، من بيت الى 3 بيوت. زين، هو هذا راح يزيد، هو مسجل بان على البيت 300 واجت يعني حددوه كهرباء لازم يستخدم هيك والمي هيك، شلون ورا تعدد البيوت؟ تعدد البيوت مثلا هسه احنا نقول هسه مثل ما ذكرت قلت البيت صار 3 بيوت، تمام؟ مثلا نقول بس كل مثلا كل بيت مثل او طوابق او بيت مشتمل مثل ما نقول مشتملات، راح يسجل على شكل وحدات، يعني دار ب3 وحدات، وراح يكون ضمن يعني التعداد والمساكن راح ينحسب ويتحسب، وايضا راح ينحسب ضمن انه راح ينحسب على الاقتصاد او الخدمات او اي شيء، راح يكون هو من ضمن هذا الامور. يعني راح ينحسب على البيت بس ضمن 3 وحدات، يعني هم بهذا البيت صاير 3 وحدات بس بيت يعني صاير درج خارجي نقول او الباب خارج بواحد، هذا راح ينحسب على نفس المساحه ولكن على وحدات، شكل وحدات. طيب استاذ عمار،
خلي نشوف يعني النتائج والإحصاءات النهائية، النتائج الأولية والإحصاءات ما بعد هذه النتائج، شو وقت راح تظهر؟ ان شاء الله هي تظهر بعد انتهاء فتره التعداد السكاني اللي هي اخر يوم راح يكون هو 30/12 ان شاء الله على بدايه السنه الجديده. هاي كنتائج اوليه؟ النتائج الاوليه راح تكون اعتقد يعني هي فتره الشهر 12 اما النتائج النهائيه صراحه ما اقدر يعني اجزيكم بالخبر الاكيد بس ان شاء الله بدايه 2025. استاذ عمار نرجع شويه للجهاز. تمام للتاب اوكي. هذا كل مناطق بغداد اطراف بغداد اكو مناطق ما مسجله على الخارطه كجوجل وهاي الاشياء صح؟ صحيح. كيف يصير تعدادها؟ يعني هذا البيت ماكو بالجوجل وما يقدر يأشر به وامتنع عن تسجيل، شلون راح تأشرون به إذا هو ما موجود بالخارطة؟ تمام. قبل قلت المرحلة التمهيدية الأولى كانت للمعاونين المرقمين يعني يطلعون ترقيم للبيوت واستكشاف. تمام. يعني الفرق اللي طلعت اللي هي تقريبا تعدادها 40,000 طلعوا سووا استكشاف للمناطق سواء حتى المناطق اللي ذكرتها الريفية أو البعيدة وتسجلت ضمن البيانات يعني تسجل الترقيم. اي يعني اكو هسه مثلا طريق يعني ما اريد اقول المنطقه او المكان السكني هو جديد بصراحه دا ينبني جديد وبي ناس قاعدين واعرف واحد هناك قاعد. تمام. فسالته يعني على التعداد السكاني وهالاشياء يعني لحد الان ما واصلين لهم يعني هم حتى مو مرقمين يعني ما مرقم البيت. ما مرقمين يعني البيوت جديده. هذا بيت جديد. اي هذا راح يترقم اثناء التعداد يترقم يعني البيت المرقم راح يترقم يعني اثناء. هاي الحاله انتم جيش طالع اكيد يعني عدد هائل ان شاء الله هو من الفرق راح يطلعوا مشاركين هواي بس قلت لكم بصفه عقود يعني مده شهرين. وقلنا لكم احنا لازم يعني انه المواطن هو بدوره انه يتساهل وياهم صراحه لازم يكون تعاون من قبل المواطن مع الفرق. لازم اكو وعي للمواطن طبعا باتجاه هذا الموضوع وان شاء الله هم الفرق الوطنيه للمجلس الاعلى للشباب دا تبادر بهاي المبادرات دا تطلع حملات ميدانيه. المنظمات ايضا المشاهير بعد التوجيه صار لهم ايضا دا يحاولون ودا ينطون التوعيه اللازمه بخصوص التعداد السكاني والمساكن. الإعلامية أيضا اكيد القنوات الاعلاميه من دورها للاعلام مهم جدا بهذه الحمله التوعويه للتعداد السكاني والمساكن. طبعا بالختام احنا نشكر وجودك حضرتك ويانا بهذا اليوم بالتوعيه حول كل ما يخص بالتعداد العام للسكان. شكرا لحضرتك لوجودك ويانا. شكرا جزيلا لك. شكرا استاذ عمار. شكرا تحيه طيبه لكم.